السلام عليكم. Swiss roll ولا roulé cake بواحد الطريقة سهلة بدون كريمه، كيجي بنين ما تشبعوش منه، وطريقه ديال الجنواز ناجحة 100%. اول حاجة غادي ناخذ 4 ديال البيضات يكونوا بحرارة المطبخ. الا نسيتو ما خرجتوش البيض من الثلاجة ديروه في الماء دافي واحد 10 دقائق ومن بعد خدموا به. من بعد كنفصلوا الصفار على البياض، كنديروا بياض البيض بوحديتو والصفار بوحديتو. هذاك الصفر كنزيدوا عليه واحد رشيشه ديال الملح وكنديروا عليهم كاس ديال السكر. كاس ديال السكر كنقسموه على جوج، النص كنضيفوه البياض البيض والنص كنضيفوه لداك الصفار البيض، وداك النص اللي غنضيفوه البياض البيض كنضيفوه تدريجيا وحنا كنخلطو مزيان بالطراب الكهربائي، كنديروه في اقصى سرعة وكنبقاو نضيفو السكر تدريجيا حتى كيبيض لينا الخليط وحتى كيعقد لينا وكنحصلوا على موغانك. هانتوما غتشوفوا القوام كيفاش خاصو يكون. المهم غادي تبقاو تطربوا حتى فاش تحبسوا هكا الطراب ديالكم هكا بحال هكا يبقى الخليط واقف ديال بياض البيض صافي. هذيك الساعة تقدروا تحبسوا من التخلاط المدة تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. من بعد كناخذوا صفار البيض وكما قلت لكم كنضيفوا له نص كاس ديال السكر، النص ضفناه البياض البيض والنص كنضيفوه لصفار البيض، كنخلطوا حتى كيبيض لينا داك الصفار البيض وكيرجع على هذا اللون هذا بحال هكا مفتوح. من بعد كنضيفوا له كيس ديال السكر منسم بنكهه الفانيلا، وكناخذوا 4 ديال المعلقات ديال الماء مع 6 المعلقات ديال الزيت، كنخلطوهم هكا في كويس وكنخويوهم على داك الصفار البيض وكنخلطو. من بعد كناخذوا كاس ديال الدقيق اولا 6 ديال المعلقات، كتغربلوهم وكتضيفوا عليهم كيس ديال بودر كاكاو وكتغربلوه وكديروا معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات وكتخلطوا هادشي مزيان. كيكون الخليط ثقيل بحال هكا كيف ما كتشوفوا في الاول كيكون ثقيل. من بعد كنضيفوا له نصف الكمية ديال داك بياض البيض اللي طربنا وكنخلطو مزيان حتى كيتختفى لينا كاع داك اللون الابيض ما كيبقاش لينا. من بعد عاد كنضيفوا داك الخليط كامل كنضيفوه على البياض البيض اللي تبقى لينا وكنخلطو غير بشوية من الاسفل للاعلى باش ما يطيحش لينا البيض صافي. من بعد كتبقاو كتخلطوه حتى كيتختفى لينا كاع داك اللون الابيض ما كيبقاش باين. من بعد كتاخذوا اللاطه ديالكم كتفرشوا لها ورق الطبخ وكتخويو فيها داك الخليط وكتكونوا مسخنين الفران من قبل على 180 درجه، شاعلين عليه من الاسفل ومن الاعلى، وكتحاولوا انكم تقادوا هذاك الخليط بيديكم باش ما تجيكمش جهة طالعه وجهه هابطة، وكتدخلوه يطيب تقريبا واحد 15 دقيقة. منين كيطيب مباشرة كتخرجوه وكتاخذوا هكا شي فوطه فازقه وكتقلبوا فيها هذيك الجنواز ديالكم وكتبقاو كدوروها بحال هكايا كيف ما موضح في الفيديو، كدوروها وكتخليوها غير واحد شوية على ما يبرد لينا داك الجنواز، على ما تبرد مزيان مزيان عاد كتخرجوها. من بعد ملي كتخرجوها شوفوا هي كي كتلوى راسها صافي. كتاخذوا اي شوكولاتة ديال الدهن متوفرة عندكم، كديروا واحد الطبقة رقيقه ديال داك الشكلاط. المهم انا هاد ال cake roulé وجدته بلا كريمة، جا فيه مذاق غزال، المذاق ديال الكاكاو مع ديال الشكلاط مع ديال البنان كيتواتاو بزاف وجا بنين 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 بزاف مع المكسرات وداك الشيء صافي. من بعد خديت جوج بنانات قطعتهم هكا دويورات وستفتهم، وخديت شوية ديال المكسرات، خديت الكركاع واللوز وتا هما هكا زرعتهم هكا من الفوق. ما نقولش لكم على المذاق اللي جا فيه، وصحي حسن من داك الكريمة، هذا صحي وكيجي بنين بزاف صافي. من بعد كتلويو مزيان وكتلويو وانتم مزيرين يديكم باش يشد الشكل مزيان صافي. من بعد هو هذا الشكل ديالو راه جا بنين بزاف بزاف، غير جربوه كما قلت لكم كيتواتى بزاف دوك المذاقات ديال البنان مع ديال الشكلاط كيجي بنين بزاف. وبسلامه عليكم، تلاقاو فيديو جديد.